سمير. جانكي، شوفي، صاير معك شي؟ قصدي في شي مو منيح صاير؟ لا ما في، أنا أجيت لأقلك إنه فيك من اليوم ورايح تنام بغرفتك. كان بدك تشديني من ايدي وتحاولي تجريني برات هذا البيت لاطلع من حياتكم، مو هيك؟ صح؟ بس شفتي يلي صار؟ ما لاحظتي قديش كان جوزي مبسوط معي ومو قادر يستغنى عني كمان؟ ايه وانا كمان. ايه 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 خلص خلص، وشو يعني اذا كان مبسوط؟ استني علي، انا رح لاقي طريقة تانية لقلعك برات هذا البيت وبكرة بتقولي انا قلت. اوعك تفكري اني طيبة بنوب، لا لا أبداً. ليكي حماتي، أنا بعرفك وبعرف طيبتك هي اللي عم تحكي عنها كتير منيح، وماني حابة فوت معك بأحاديث عن الطيبة والبراءة بالمرة. وتذكري هالبيت هاد أنا إلي حق فيه تماماً مثل ما أنتي إلك حق فيه، وأنا ما رح أمشي وأنتي ما فيكي تجبريني. وإذا بس خطر ببالك تطلعيني من هذا البيت فتأكدي تماماً إني رح روح اشتكي عليكي للشرطة. شي كتير منيح. wow wow يا فريندا، wow.